صباح الخير عليكم كاملين. شكون فيكم اللي عاش هاد الحياة ملي كان الكرموس ديال الشوك بريال وجوج ريال وحده؟ في الصباح كان الوالد تيفيق في الفجر يمشي يصلي وتيدوز يجيب معاه الكرموس ديال المسلمين اللي ديال التين ديال الكرمة، الكرموس ديال الشوك اللي كاين اللي تيسميه الهندي، كاين اللي تيسميه الزعبول. تيجيب معاه شفينجات سخانين وتيجيب معاه النعناع ديال العروبية، ريحته كتعطي من الزنقة. وتتصاوب ليه الوالدة، تتصايب ليه الشقاتي ديالو، بريريد ديالو صغير، وعاد تتفيق العائلة كلها من بعد ما تتوجد الفطور ديال العائلة. والله لحظات كانت زوينة، الحياة كانت بسيطة بزاف، وكنا تنتجمعوا على الصينية ونجلسوا نتعاودوا ونهضروا ونضحكوا، كل تيقول الذكريات ديالو. ديك اللمة افتقدناه بزاف. هاد العصر هذا ولا ما بقاش فيه ديك الحلاوة ديال العيشة، ديال اللمة العائلية. والله لو ولينا كنفتقدوا هذيك الحياة، ما كرهناش نعيشوا ولو فترة بسيطة وقصيره من هذيك الحياة اللي كانت فيها كل شيء حلو، كل شيء كان عنده قيمة. دابا حتى حاجة ما عندها قيمة، ها الفلوس موجودين، ها الديور موجودين، ها الحوايج موجودين، وحتى حاجة ما عندها القيمة.